السلام عليكم ومرحبا بكم على قناة مراد على الفيسبوك واليوتيوب. انتم اللي ديتو الفيزا نقول لكم مبروك عليكم. اليوم راح ندير لكم فيديو spécial لكم انتم كيفاش ديروا كي تديو الفيزا، وين تروحوا كي توصلوا l'aéroport تما في باريس والا في ليون والا في مارسيل والا في اي دولة اخرى، ايطاليا، الاسبانيا، la Belgique، واش ديروا، وش هم الحوايج لازم عليكم تديوهم معاكم والحوايج لازم عليكم ما تديوهمش معاكم، وش يصرى لكم لتما. هادوما كل راح نطرقوا لهم اليوم في فيديو جد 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 ممتع. Alors ابقاو معايا، نرجع لكم بعد 6 ثواني تاع الفاصل هدايا ونبداو الفيديو تاعنا. Alors مرحبا بك، راك ركبتي في الطيارة، حكمتي ال billet d'avion تاعك ووصلتي ل l'aéroport. اول حاجة لازم تقرا toujours les notices تاع la sécurité تاعك، معناها ممنوع عليك تهز حوايج ثقيلة، ممنوع عليك تهز par exemple مقص والا سكينة والا تورنوفيس والا pompe climogène ماهيش autorisée والا حاجة. انتم حتقولوا oui حوايج هذوما ما نديوهمش معانا، mais attention ما تديوش معاكم حوايج ماضيين en général، حوايج يجرحوا en général. ثاني حاجة بالنسبة لكان ديتو معاكم des médicaments دواء ولا حاجة، ماذا بكم تحطوهم في sachet وحدهم باش كي توصلوا l'aéroport سهل عليكم باش تفرجوهم. لكن عندكم تليفون والا صرف دراهم، معناها صرف في la poche تاعكم، لازم عليكم كيف كيف تحطوهم في واحد la boîte كما قاعدين تشوفوا الان في الشاشة، حطوه لكم في l'aéroport تما، تحطوا في ال boîte هذاك ثاني السبته تاعكم، le manteau تاعكم، ال sac تاعك الا كان كنتي امراة او الا حاجة، الهاتف النقال تاعك ولا كان عندك مفاتح، كيف كيف باش après l'agent تما sécurité عقبهم على ال vérification. اي حاجة ثانية اخرى لا كان عندك cadeau والا عندك ولدك هاز حاجة ثقيلة معاه، كيف كيف ماذا به يعقب على la sécurité باش après كي يعقبوكم على la porte هذاك باش تعديو، باش يصوني تيتيت والا ما يصوني يشوفوا la sécurité تاعكم، ماذا بكم toujours تعديو en vert. لكن في حاله ما اذا صونا ما تخافش خلاص، juste يجي l'agent هذاك يفيريفي لك juste يديك par exemple، après يفيريفي لك صدرك، رجليك et cetera، يشوف كش ما راك هاز حاجة ثقيلة والا لا. بالنسبة للناس اللي راهم مسافرين وداو معاهم par exemple des boissons والا des jus ولا حاجة، ما يعديو vérification، حاجة مقبولة يعقبوها، حاجة ماشي مقبولة يعقبوها la poubelle وما تعديش معاك. Alors تاني حاجة نقولها لكم باللي après le contrôle documentaire تاعكم هذاك واش لازم تديو معاكم tout simplement. لا كان عندك voyage touristique دي معاك la réservation hôtel تاعك، دي معاك l'assurance de voyage تاعك، ودي معاك دراهمك على الاقل 600 700 اورو باش يخليك تعدي هو لتما. لا كان عندك hébergement دي معاك كيف كيف الدراهم تاعك كيما قلت لكم، و même temps دي معاك l'hébergement و l'assurance de voyage، معناها l'assurance de voyage تاعك و le billet d'avion و l'hébergement والا la réservation hôtel والا l'invitation professionnelle. لا كان بعثوا لك invitation لازمين toujours يكونوا معاك. Alors juste توصل l'agent هذاك حيسقسيك bonjour monsieur، يقول لك نعت لي les documents تاعك، le passeport، les documents réservation، assurance، invitation، الدراهم تاعك en euros كيف كيف. Après يقول لك عدي. في حاله ما اذا طبعا ديتي معاك دراهم اورو كبار تاع 2000 3000 4000 5000 هذوما، juste ادي معاك la preuve تاع ال relevé bancaire تاعك تاع l'euro، la lettre de retrait هذيك الا l'attestation de retrait داها معاك en cas de problème. لا كان ديتي معاك 700 800 900 اورو كيف كيف de préférence روح حطهم في la banque وعاود اجبدهم باش كي توصل ال document le contrôle عفوا documentaire يعدي عليك بصورة سريعة وهنيئه. Alors espérons نكونوا وفقت اليوم وشرحت لكم à peu près واش حيصرى لكم نتوما باش كي توصلوا لتما تكونوا متوجدين رواحيكم للحوايج اللي رايحين يصراو لكم. كالعادة كيف كيف نجم نقول لكم باللي كاينه la page تاعي sur فيسبوك اللي هي www.facebook.com/moradtech.youtube كيما راكم تشوفوا فيها الان اسفل الشاشة. ايضا تنجموا مرحبا بكم في la page تاعي، ماذا بكم ديروا لنا un j'aime وديروا لنا un petit partage تاني la page لما لا. Alors اي تساؤلات مرحبا بكم في la page تاعي، تنجمو تكستيونيني لتما، ما عليكم غير تجيو هنايا وين كاين contactez-nous هذيا، تكليكي على ال bouton contactez-nous يديك directement الموقع الدعم والمساعدة هذا، حط هنايا السؤال تاعك، هنا يحط الشرح على السؤال تاعك و poser la question واستنى la réponse تجيك في le site هذاك. Alors نقول لكم bon voyage، مبروك عليكم الفيزا تاعكم، تهلاو في رواحكم والى اللقاء.